صباح النور، صباح الخير، صباح الحيوية والنشاط على المتتبعات ديالي الغزالات. السلام عليكم غزالات، صباح الخير عليكم. نتمنى تكونوا كلكم بخير وعلى خير. مرحبا بكم معايا في فيديو جديد، فيديو روتين، اي روتين مرأة بسيطة، روتين طبيعي بلا زواق. غادي نشوفوا كاملين، تشوفوا معايا كاملين نهاري كيفاش غادي يدوز. ما دايرش لي شي بروغرام، المهم نوجد الفطور، نمشي نفيق بنتي. ايوا بحال كاع الوليدات مع هاد الساعه اللي كاينه دابا ما كيبغوش وليدات يفيقوا في الصباح. قولوا لي احسن نتوما الا عندكم وليداتكم ما كيبغوش يفيقوا لكم، كتبوا لي في كومونتير شنو كديروا معاهم. الوغ انا من بعد ما كيفطروا كنلبس لبنتي، كنوجدها وكنلبس حتى انايا حوايج ديال السبور باش منها كنحط بنتي في ليكول، ومن بعد كنمشي كندير شي شويه ديال لا مارش ولا كنجري. انتم البنات كنت كندير شويه ديال لا مارش ودرت شويه ديال جريت شويه وانا دايزه محدا مرجان وانا ندخل. كاينين دي بروموسيون زوينين دايرينهم في مرجان. انا غادي نحاول نوريكم اي حاجه عجباتني غنوريها لكم. هذا زويون ديال الدجاج، زويون، الديكور ديالو زويون. هاد لاكلوش اللي فيه زوينه، لو بري ديالو 119 درهم. شوفوا هاد القراعات شحال زوينين، شحال دايرين 19 درهم. البنات شوفوا هاد الغونجمون شحال زويون، وينو صغير ولكن حلو زويون. داير 93 درهم. فوالا البنات هادي العشرة ديال الصباح. المهم تقديت شي شويه داكشي اللي خصني وغنمشي دابا للدار. الجو زوين، الجو صباح زوين، داكشي كيشجعك على الخروج ديال الصباح. بلوتو تخرجي تمشاي ديري شي شويه ديال لا مارش، من هاني تقضاي معاك شنو خصك وترجعي ومازال الوقت. هانتوما البنات غادي نوريكم شنو خديت دغيا المرجان، ما خديتش شي حاجه كثيره دغيا. غنوريكم باش ندخل ندوش، ومن بعد باش عاد ندير الغدا، نشوف شنو غادي نديرو. المهم اليوم انا ما دايره حتى شي بروغرام لهذا النهار، فقط كنعيش عادي باش تشوفوا النهار ديالي كيف كيدوز. المهم كيف ما داز غادي تكونوا معايا وصافي. خديت هنايا هذا، خديت بعدا واحد ليستوار لبنتي، وخديت لي زيسكالوب
خديت هنا واحد لو تروك هذا ديال دوك البلاط ليد، لقيتهم وخديتهم على شكل فيهم هكا شجيرات، هما دايرينهم على قبل نوال، مي انا خديتهم بوغ لا ديكوراسيون صافي. خديت واحد قرعه ديال الموارد، هادي عمرني ما جربتها، المهم نجربها نشوف. لقيت هنايا لا كريم فريش الخله، هادي ب8 دراهم وفيها جوج. هاد لا مارك هادي عمرني ما جربتها، بالحق نجربوها اليوم. رخيصه 8 دراهم، فيها جوج ديال الحكيكات ديال لا كريم. خديت شويه ديال لي شامبينيون، وهنا لافوكا، ما بقاتش عندي لافوكا، مشيت نشري ديال لافوكا كنحتاجها. وهذا التريك هذا عجبني، زوين هذا بوغ لا ديكوراسيون. هذا شحال داير؟ 34 درهم. هذا الحق باقي ما عرفتش فين نعلقو، المهم عجبني وخديته. فوالا كتجي مكتوبه فيه لاف. صافي هادشي واقيلا اللي خديت. وخديت هاد شويه ديال الجبن ديال الريجيم، ما فيش الملحه. هادشي اللي كاين. نمشي دابا نمشي ندوش، ومن بعد نجيو باش ندخلوا الكوزينه ونجمعوها ونديروا الغداء. دابا غادي نقاد لبنتي الغدا ديالها باش نديه ليها ليكول دغيا، هي الاولى. درت شويه ديال لي فروي. فوالا فرشات ومعلقه باش واحد الفيطه، وغادي ندوز ناخذ ليها الماء صافي، وغادي نوصل لها هذا الشيء الغدا ديالها. دابا الغدا ديال بنتي ديتو ليها، حيدتو ليا حنا وقت ما تغدينا، دونك كنتسنى راجلي ولا كان غيتعطل كنتغدى انا بوحدي، وفاش كنجي كنقاد له غداتو. المهم غير نطرف الكوزينه ونجمعها باش يكون كيعجبني نخدم في الكوزينه تكون نقيه بحال هكا، نغسل الماء حتى شي حاجه ما تبقى، من بعد الا جاني الجوع عاد ندير الغدا. المهم اليوم غير ديال الحداقه والنشاط، غادي تشوفوني شنو غادي ندير. البنات هنايا ديت لبنتي الغدا ديالها ليكول وجيت، وعندي شويه ديال الزيتون خصني نشقو ونرقدو، وقلت غادي نجبدو نيت، غسلته المهم حطيته باش نشقو. اي واحد القضيه غادي نبان لكم كل مره شنو لابسه. هاد الفيديو راه تصور في نهار واحد، ما درتش داكشي ديال كل نهار نصور لقطه وارا نجمعها لكم في نهار، لا تصور هادشي في نهار واحد. غير المشكله اللي كاينه بليتو ماشي مشكله فاش كنخرج مثلا كنكون المهم كنكون لابسه شي حاجه، فاش كنبغي نخرج كنبدل حوايجي، فاش كنرجع كنسى شنو كنت لابسه. دونك اي بينوار بان ليا قدامي كنحل بلاكار، اي حاجه بانت لي قدامي كنهزها كنلبسها، كنسى شنو كنت لابسه. المهم هذا الفيديو هذا راه فيديو طبيعي، ما فيه لا زواق لا والو، ارى
شنو زعما راه نلبس نقاد نزوق باش ندير لكم فيديو. الا درت بحال هكا ما يبقاش فيديو طبيعي، انا على طبيعتي ديال النهار ديال كل نهار. المهم ديروا بحال ما شفتوا والو، اجيو نكملوا الزيتون ديالنا. كيف ما شفتوا راني كنشقو غير بالموس، كندير فيه 3 ديال الضريبات بالموس وكنحط في البانيو. من بعد غادي نديرو في قريعات ديال الدجاج ولا المهم اللي عندك. ما كنحكرش اللي عندك ديريه فيه وراه كيوجد. فاش كنديرو في قريعات ديال الدجاج كنخوي عليه الماء، ما فيه لا ملح لا والو، وكنبقى كل نهار كنبدل عليه داك الماء لمده 7 ايام صافي. كنديرو هكا في قرعات ديال الدجاج وكنعمر عليه الماء مزيان حتى كيغطي الزيتون. ما كنديرش فيه الملحه كاع، ما كنديرش فيه الملحه، وكنبقى المهم الا كنت بغيتو يوجد لي دغيا كنبقى نبدل عليه الماء كل نهار لمده 7 ايام اولا 8 ايام. كيبان لينا كيولي كيبان لينا راه طاب. من بعد ديك الساعه شرمليه ولا زيدي فيه الحامض ولا ديك الساعه اختيار ديالك. الا ما بغيتيهش يوجد لك دغيا وبغيتي تحتفظي به مده طويله كتمشي حتى العام، كتخلي الماء الاول اللي درتيه فيه كتسديه مزيان، كتسدي القرعه مزيان وكتخلي فيها نفس الماء ديالها، ما كتحليهاش ما كتبدليش ليها الماء. كيبقى لك هذاك الزيتون لمده عام. النهار اللي غادي تحتاجيه وغادي تبغيه يوجد لك ديك ساعات كتحلي هذيك القرعه وكتبداي كتبدلي الماء ديالها لمده 7 ايام وصافي كيوجد ليك. هذه هي الطريقه ديالي انا اللي كندير وكتبان لي طريقه ناجحه. جربوها وردوا عليا. هذه هي طريقتي ما كان صعبش عليا. المهم هذه الطريقه اللي كتجيني انا سهله. بحال بالنسبه لهاد القريعات الصغار اللي انا غادي نبغيهم دغيا يوجدوا، لحقاش قريعات اصلا الزيتون اللي عندي انايا هادشي غير قليل غير شي شويه، غادي نبقى نبدل عليه الماء كل نهار. غنبقى نبدل عليه الماء كل نهار حتى يوجد ليا 7 ايام ماكسيموم 8 ايام كيوجد. ايوا هادشي اللي كاين. البنات من بعد ما غسلت الماعن وجمعت الكوزينه، غادي ندوز دابا باش نسيق الدار. وريت لكم واحد البرودوي هو باش غسلت لا بلاك وغسلت البوطاجي. هذاك البرودوي غزال عرفتي. فن كناخذو من بيم، داير شي 10 11 درهم وقيله 10 دراهم بحال هكاك 11 درهم. ولكن عرفتي كي كيرد لكم لينوكس كيلمع. ومهما تكون الطبعه قديمه شي حاجه مخويه لك في البوطه قديمه خص الحكان دغيا كيطيرها.
فوالا البنات، من بعد ما خليت الدار كتنشف جيت درت واحد الماكينه فيها غير شي حوايج قلال باش ما يتجمعوش عليا الحوايج ديال كل نهار. هنا واحد البرودوي نوريه لكم هو هذا مولي كيتباع حتى هو في بي، حتى هو كنصحكم به سيروا خذوه، راه داير 4 اطرو بشي 45 درهم. وهنا نطوي الفيطات ديالي هادو مخليهم غير لوجهي. هاد الفيطات هادو صغيورين براتيك كيجيوني انايا احسن حاجه. ما تخلطيش الفوطات ديال الوجه، ماشي نفس الفوطه باش تمسحي يدك هي باش تمسحي بها وجهك. هاد الفيطات هادو ما غاليينش، راه غير رخاص، الا لقيتوهم خذوهم وبقاو تخليهم غير الوجه صافي. بحال هكا كندير فيطه وحده كنمسح بها هذاك النهار. المهم كتبان لي عينك ميزانك. المهم وحده ما كنفوتش فيها نهار، كتمسحي بها نهار كتلوحيها في الشبكه باش تسبل، وغادا هكاك. الا كانوا عندك بزاف راه مزيان. البنات كيف ما كتشوفوا يلا دابا دخلت الكوزينه باش كندير الغدا. هادي دابا 3 العشيه. المهم ساليت جميع الدار وارتاحيت شويه وعاد جاني الجوع. دابا غادي نوجد الغدا ديالي، وكيف العاده وكيف ديما كل نهار كندير التليفون قدامي وكنبقى نتفرج بحال هكا كنونس. كندوز النهار دغيا باش ما نقلقش. انا كندير الغدا ولا كنغسل الماعن كنجمع كندير شي حاجه في التليفون وكنبقى كنتفرج فيها. بحال دابا كنتفرج في واحد يوتيوبرز غزاله وعندها ما تقول باقا جديده. هي جديده ولكن المحتوى ديال القناه ديالها عجبني بزاف زوين. غادي نخلي لكم سميت لاشين ديالها في لابار دانفو، ونتمنى تتبعوها وتابوناو ليها زوينه. ونخليكم دابا غادي نديروا الغدا. يلا جاني الجوع في الحقيقه، جاني الجوع. نديروا الغدا. اشنو غادي ندير؟ بغيت ندير غير لي اسكالوب بشامبينيون بلا صوص بلونش دغيا دغيا. نقدر ندير معاهم الروز ولا ندير معاهم لي بات. المهم هانتوما معايا حتى الاخر. كتجيبي واحد الفيلم اليمونتير وكديري وسط منها لي سكالوب من بعد ما غسلتيها. وكتبقاي تعطيها لاصه مزيان، كتعطيها لاصه باش فاش كطيب كتبقى لك هذيك اللحمه رطبه. صافي من بعد ما طابت لينا ديك الخضيره الفليفلات والبواغو والشامبينيون ملي كيطيبوا كنحس بهم طابوا مزيان، كنزيد عليهم هذيك لاكريم. ديك لاكريم فريش اللي شرينا من المرجان هي اللي درت. جربتها جاتني زوينه عجباتني. صافي كنجيبو هادوك لي سكالوب كنديرو فيهم المليحه والبزار، وفي نفس المقله كنحيدو منها داك الشامبينيون وكنديرو فيها زبيده وكنديرو فيها لي سكالوب.
كانت هذه لا فيديو ديال هذا النهار. نتمنى تكون عجباتكم. المهم هنا غادي نحبس لا فيديو ديال اليوم. نتمنىها تكون عجباتكم وفاتكم، وخا هي فيديو تحفيزي اكثر. كيف ما انا فكرت ندير فيديو تحفيزي لحقاش انايا بعض المرات كنكون ما فيا ما يدير شي حاجه، او لا ما عرفتش، كنكون ما فياش، حتى كنتفرج في شي فيديو كنلقى شي قناه ديال شي يوتيوبرز كتنايضه كتجمع كدير كتحفز الناس. سبحان الله، حتى انايا صافي كتعطيني واحد الطاقه، وهاد الطاقه هي اللي بغيت نعطيكم اليوم. باش واخا غير طاقه صغيره، المهم نحفزكم. هذا هو المهم عندي. ونتمنى يكون هذا البلا هذا الغدا ديالي تكون عجباتكم. هي بحقيقه راه جديده، جربوها. بالنسبه للناس اللي دايرين الريجيم ما فيها باس واحد النهار تسرقي واحد النهير وقولي فيه اللي بغيتي. هادشي اللي كاين. وما تنساوش اللي مازال ما تابوناش واللي غير دايزه من هنايا ودخلت لا فيديو ديالي وما مابونياش، نتمنى تابونا. وما تنساوش تدخلوا الانستغرام ديالي، حتى هو كنحط فيه بعض المرات كنحط فيه هكا وجبات ديال الريجيم، افكار اللي بغى شي فكره بحال مثلا الفطور او الغداء ولا. المهم دخلوا شوفوا، تقدروا تلقاو داكشي اللي بغيتو. واش غنقول لكم، نخليكم الله بسلامه عليكم، ونبقى انايا ناكل غداتي. يلا باي باي.